الكحة في الغالب في بداية الدور ده بيكون مصدرها الجيوب الأنفية، فبيبقى الحل ليها إن احنا نعمل تنظيف للأنف بمحلول الملح بشكل مستمر للطفل، وبناخد أدوية للكحة، حاجات بسيطة اللي هي الحاجات العشبية زي البرونشيكوم زي البنتاميكس، حاجات زي كده. في بعض الحالات ما بيحصلش استجابة كويسة وبنحتاج ناخد جلسات بخار زي جلسات البالميكورت، لأن الكحة بتتحول في حالات كتير للكحة الحنجرية.